السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا. خاصكم تعرفوا الإخوان بأن الناس حاضينكم، لكن لا سلامة من كلام الناس. كاع ما سلمت أنا وما سلمت كاع محمد صلى الله عليه وسلم الصديق الأمين. قالوا ساحر مجنون، قالوا كاهن، قالوا شاعر، قالوا بزاف. غير الله في القوم فإنهم لا يعلمون. المهم سواء كاين اللي حاسدك وكاين اللي متعجب فيك وكاين اللي بغى لك الخير، المهم متكلمين فيك. انا كنلبس على حساب ال climat، المناخ، الجو، واش بارد واش سخون واش معتدل واش كيتقلب واش غادي شي بلاصة واش واش غادي السوق، غادي الجامع، غادي مسافر، غادي رحله، غادي نسرح، غادي نمشي لقلت البلاح، غادي نمشي للعوم، غادي للبحر، غادي للباب، غادي للخلا، غادي للعماره، غادي. المهم حسب الاحوال. غادي النعاس، غادي بيت النعاس، غادي مع الناس، الزردة، الجنازة، نصلي عليها ولا لا، الجامع الى خير، البحر الى خير. هادشي علاش كنلبس. وكنلبس عاوتاني اللي مصبن، ما مصبن، مصبن واحد مصبن، كنلبس مصبن ولا ما مصبن. كنلبس على حساب زربان ما زربان، واحد السروال فيه السنطة، واحد ما فيهش، واحد بلاش ما نحتاج كاع السنطة. هذا هو. كنلبس يعني حساب اللي مهم كاين، ماشي لأن ماشي القماش ماشي هو اللي غادي، الهمة ديالك، الأخلاق ديالك، المستوى ديالك، الثقافة ديالك، هادشي اللي عنده قيمة، مع اللون ديالك والطول والارتفاع والعرض، داكشي فايت باش ما. ولكن بعد لقيت هادشي كاين كاع اللي قالها ليا هكذا. واحد النهار الجليبة قال لي واحد الجار واحد الجليبة هادي دار مع راسي، واش حسدا واش لا واش عجب الله أعلم. واحد النهار قال واحد لقيتو لابس واحد ال complet بحال شي ديال تنزانيا، لقيتو في الطوموبيل ديال واحد البلاصة هكذا. قال لي واحد اخر صاحبو اي تبارك الله كيضرب واحد الجليبه نهار الجمعة، اجي تشوف واحد الطريبي شي ما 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 واحد الاستاذ واحد المغازي داخل كذا، قال لي كاع تعطل شوية، قال لي كاع شوية تتدخل عندنا ديك الجلابه pistache كذا. انا ما المهم سبحان الله، انا نهار كاع ما نكون بالي كيقول شي واحد انت مفركس، كاين ماشي مباهاة ولا شي حاجة، ما عندي مشكل. لبسنا الجوتية، لبسنا البال، لبسنا العطور، نسابنا وحبابنا وعمامنا وبنات عمنا، وملي الحمد لله ملي كنا صغار يعني سبحان الله، يعني الانسان فقير باك والد واحد العدد ما كان صيرهم يجيبوا لنا وكذا شنو الشكارة. إلا جابت جدة الله يرحمها شي حاجة من عند صحابها وهادي والناس كنلبسو، المهم باش نتبعو ماشي مشكل. ربما لبسنا لباس البنات وكنعرفو بأن لبس، المهم بنادم مستور به حتى حن الله ياخد منا واش الفلوس شنو. واحد الوقيته انا كنشوف هكا في الحوايج ديالي كنقول ايه شي فصل ديال الساعة والجلال فين غادي، فين غادي بيهم. إذا لم يكن للمرء توبا من التقى تجرد عريان ولو كان كاسيا. لباس التقوى ذلك خير، هذا هو لباس الحقيقي. الله يلبسنا ويلبسكم التقوى. اللهم اغننا بالعلم وزدنا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. حياكم الله.